خلصنا الاكسترنال نوز وراح نبلش نحكي على الجزء الثاني من النوز اللي هم النيزل كافيتيز. nasal cavities هو الجزء العلوي من ال respiratory system ال uppermost part. جواته فيه olfactory receptor neurons. هدول شو هم؟ they're responsible for the detection of other molecules. يعني مبدئيا لحاسة الشم. طيب كيف شكل النيزل كافيتي؟ شكلها مثل السفينة من الداخل، هي wedge shaped. ليه؟ طيب عنا large inferior base و narrow superior apex، يعني القاعدة تبعت النيزل كافيتي هي large، اوكي كبيرة، لكن القمة تاعته narrow صغيرة رفيعة. طيب كيف بضل هذا الفراغ مفتوح؟ زي ما حكينا عشان الفريم ورك اللي مكون من الكارتلج والبون. هلا من قدام الانتيريور ريجن يعني مغلقة، يعني enclosed بإيش؟ بالاكسترنال نوز. طيب من ورا البوستيريور part posteriorly is enclosed by the skull الجمجمة. طيب هسا الفتحة، احنا عنا فتحات في النيزل كافيتي بنسميهم apertures gaps. عنا anterior و posterior. anterior الأمامي هم نفسهم النارس، اعدلوا خطي نارس هون. نارس على شو بيفتح لي؟ على الانفيريور سيرفيس تبعت النيزل كافيتي. طلعوا هاي الفتحات بتفتح لي هون تحت على الانفيريور سيرفيس. طيب وبعدين البوستيريور اللي هي الكوني. كوني بدكم تفرقوا بينها وبين الكونشا، مو نفس الشيء. وين بتفتح لي الكوني؟ بتفتح لي على النيزوفارنكس. فرجوا هيا هون، هيا هون. وين بتفتح لي؟ على النيزوفارنكس، هو أول جزء من الفارنكس. نشوف الحدود الباوندريز تبعون النيزل كافيتي، مش هو تجويف ومحاط من فوق وتحت بأشياء بحدود. هلا حكينا إنه كل النوز من جوا من برا الاكسترنال، يعني الاكسترنال نوز والنيزل كافيتي مقسوم إلى قسمين، اليمين والشمال. هون إحنا شايفين الشمال. حكينا بإيش مقسوم؟ بالنيزل سبتم الكارتلج. إذا مقسوم إلى جزء يمين وجزء شمال، هاي الكارتلج هون. طيب تحت إنه النيزل كافيتي عنا الأورال كافيتي اللي هو تجويف التم. شو بفصل النيزل كافيتي عن الأورال كافيتي اللي هو الهارت باليت. هاي هون هذا الهارت باليت بفصلهم. طيب شو بفصل النيزل كافيتي فوق عن الكرينيال كافيتي التجويف الراس اللي هو جواته البرين؟ 3 عظام، الفرونتال بون، عنا بعدين الإثمويدال بون، وعنا السفينويدال بون. طبعا شوفوا هاي السنة تورسيكا، هاي بفصلهم عن الكرينيال كافيتي. طبعا كم تعرفوا شغلة إنه eyes orbits are lateral to the cavity. بقدر أعيد صياغة هاي الجملة وأحكي إنه النيزل cavity is medial، يعني بالنص to the orbits. خلينا نشوف ال Paranasal Sinuses. تتذكروا بأول فيديو بس حكيت إنه ال Upper Respiratory Tract عندها associated structures وحكينا إنهم ال Paranasal Sinuses. طيب إيش هم ال Paranasal Sinuses؟ They are cavities تجويف found inside the bones which are يعني جوا هم التجويف موجودين داخل العظام. أي عظام هم؟ احفظوها. F اسم، F frontal، E ethmoid، S sphenoid، M maxillary. frontal sphenoid ethmoid maxillary F اسم. طيب هلا ايش بغطيهم؟ بيغطوهم اشي مكتوب عنا بالسلايدات اسمه ميوكوبريوستيوم. هسا انا ما بحب ابصم بصم، فبدي احكي لكم ايش يتكون من ايش، لكن هذا مش مطلوب، يعني مش مكتوب بالسلايدات. ميوكو هو complex structure. ميوكو جاي من mucous membrane، وبريوستيوم هو dense vascular connective tissue. هلا الغشاء هذا متواصل مع الميوكس ممبرين تبعت النيزل كافيتي. طيب البارانيزال ساينسز اوكي and nasal cavities communicate يتواصلوا through small apertures فتحات gaps. الإفرازات المخاطية اللي بتفرزها البارانيزال ساينسز وين بتروح؟ على النيزل كافيتيز من خلال هاي الفتحات الصغيرة. وسهل إنه نظرا إلى حجمها الصغير سهل إنه يتراكم مخاط فيها. لما يتراكم المخاط هذا بسبب لنا التهاب جيوب الأنفية الساينسايتس. هلا في إشي لازم تنتبهوا عليه، إنه السفينويدال
sphenoidal sinuses والmaxillary sinuses لما ينولد الجنين بالولادة بيكونوا in rudimentary form. إيش معنى هاي الكلمة؟ معناها لسه undeveloped، لسه ما تطوروا. لما يصير عمر الطفل 8 سنين بيكونوا significantly enlarged معناها يعني كبروا بشكل ملحوظ. ولما يوصل سن الرشد adolescence بيكونوا اكتملوا. طيب هلا اوكي، احنا ليش عنا هاي التجاويف جوا السكال تبعتنا؟ لهم هدفين. اول واحد اسهل واحد انه they reduce the weight of the skull، بخففوا من وزن الجمجمة. طيب تاني واحد هو resonators to the voice. شو يعني؟ هلا الفويس من وين بيطلع؟ من الفايبريشن تبع الفوكال كوردز اللي موجودين باللارynx اللي برضو اسمه الفويس بوكس. هذا بيطلع الايكو تاعهم بيطلع بهاي التجاويف لانها فارغة، وهيك بيطلع الصوت تاعنا. عشان هيك انتو اذا بتلاحظوا لما يكون الواحد مرشح وعنده زكام بتحس انت انه يعني راسك تقيل، صح؟ وكمان انه صوته بتغير. ليه؟ لانه هاي التجاويف مسكرة.